مثل ما تعودتوا عم نطلع عليكم يوميا على شاشة ال MTV ونهيلكم طريقة ال shopping مع Shopping by Best Seller. اغراض متنوعة ومميزة واسعارها كثير مقبولة. انتوا قاعدين بالبيت بدكم بس تتابعونا وتختاروا ال item يلي بهمكم وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيصل لعندكم من دون اي كلفة اضافية وين ما كنتوا بلبنان. Shoe organizer هالشبه الخزانة يلي بتنظم وبترتب ال shoes. Shoe organizer مصنوعة من الكرتون السميك والمقوى، يعني ما بتنخزق وبنفس الوقت منا ثقيلة بالحمل. Shoe organizer بتساع 12 جوز احذية مقسمة مثل ما شايفين لكزيات مرتبه، وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا انه نختار ال shoes. قياسها مناسب كثير، 55 ب 60 سنتيمتر وارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت او بارض الخزانة، وفينا حتى نوقفها ونتركها ظاهره برات الخزانة لانه حجمها practical ومرتب. ولانه حجمها مثل ما قلت practical، فيكم تحطوا اثنين او ثلاثة shoe organizer حد بعضهم. ب 26 دولار بتحصلوا على shoe organizer، والعرض هلا مقابل شراء اثنين shoe organizer بتحصلوا على الثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وب 26 دولار بتوصل لعندكم بلا كلفه اضافية. مين منا ما بحب يعمل مساج؟ وكثير اوقات بنضطر نروح على نوادي خصوصي، بس مع self massager ما بقى نعطل هم هالموضوع. وحتى اذا ما كان في حدا حدنا صار فينا نقضي حالنا بحالنا وبحيا وقت كمان وبالقوة يلي بتناسب جسمنا. كثير اوقات بنحس باوجاع كثير او stress او بكثير تعب كمان. Self massager فينا نستعملها على الرقبة، على الظهر، على الكتف، على الخصر وعلى الارداف، يعني بمختصر فينا نستعملها على كل الجسم. وكمان هالآلة فينا نستعملها بالبيت، بالمكتب، وين ما كان. مزودة ب infrared، كما أنها كفيلة بتحسين الدورة الدموية. أهم شيء أنه ما لها صوت. Self massager بتحصلوا عليها ب 50 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية، بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو Pro الأصلية يلي بتنظف من جوا من برا بنفس الوقت. تشيلو Pro الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfibre كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو Pro الأصلية في منها للإزاز العادي ب 34 دولار ولل double vitrage ب 60 دولار، والأهم إنه مكفولة لسنتين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم من دون أي كلفة إضافية. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما لهم إلا يستعملوا moringa tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات المعروفة عالميا ب miracle tree يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكثيرة والطبيعية 100% لأنه ما فيها أي عنصر اصطناعي أو مواد حافظة. والدراسات كلها بتأكد أنه المورينجا فيها vitamin A، vitamin E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد وبروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ لكل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مش بس هيك، المورينجا فينا نشربها إذا بدنا ك iced tea، ما قلنا إلا نزيد عليها حيلا نوع فواكه مسقعة ونشربها. مختصر مفيد، المورينجا هي حارق سريع للدهون ومطر للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة، مؤخر للشيخوخة ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل هال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ 3 علب moringa tea بس ب 35 دولار. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. كلنا منضل عم نركض ورا الوقت، وكل ما سرعنا طريقة شغلنا كل ما استفدنا من وقتنا. Veggie mixer منقرة على الكهرباء سعرها $30، بتنقر الكوسة، الباذنجان، البطاطا، البندورة وكل أنواع الخضرة والفواكه اللي بتخطر على بالكم. فيها زر كرمال تخفيف أو تسريع عملية النقر. مش بس بنستعملها للنقر، بيجي معها كمان راس تاني هو عبارة عن ميكسر أو خلاط فينا نستعمله للجاتو، للكاسترد، لل sauce blanche، للأومليت، للمغلي، ولكتير أشياء بدها خفق وتحريك. فيكن تحصلوا على veggie mixer ب$30 بس، بدكم بتتصلوا على best seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. اوقات كثير بيكون عنا تياب او عبالنا نشتري تياب جديدة بس ما عنا محل نحطهم. هلا مع هالخزانه يلي بنركبها نحن بايدنا بالبيت بتنحل هالمشكلة. هال storage closet طولها 175 سنتيمتر، عرضها 105 وغمقها 75 سنتيمتر، بتساع كثير تياب واغراض. فينا نعلق فيها كثير قمصان ونحط كنزات وشراشف وحرامات وكثير اشياء بدنا نضبها وما عنا محل إلها. هالخزانه بتتقطع لسبعة compartiments ومثل ما شايفين كل واحد له قياسه لتناسب جميع انواع واحجام التياب والاغراض. هالخزانة أكيد بتتسكر وبتحمينا أغراضنا من الغبرة والرطوبة. هال storage closet بتحصلوا عليها ب$50 بس بمجرد الاتصال ب best seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم من دون أي كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم دائما تتصلوا على رقم best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دائما على MTV.